النهارده بقى هنكمل الارقام الكورية وازاي اعد بالكوري. ماشي. طيب احنا خدنا المرة اللي فاتت من 1 لحد 30، خدنا يولهانا يولدو يولست يولنت لحد 20. بعد كده خدنا سمول دو سمول سيس سمول هانا سمول يوسود اللي هو هكذا لحد سورين اللي هو 30. طيب احنا هنكمل بقى اللي هو 40 وال50 وال60 لحد 100. بس لازم اكون عارفة اول حاجة عندي ان انا لازم اكون حافظة من 1 لحد 9 عشان ده اللي هيسهل لي العد. يعني انا عايزة اقول مثلا 21، لازم اذكر او اقول 20 الاول صمول صمول، بعد كده اقول 1. تمام. يبقى تاني انا عايز اعد باللغة الكورية او اعرف ازاي اعد باللغة الكورية. عايز اقول 21 لازم اذكر 20 الاول او 30 او 40 او 10 الاول، بعد كده اقول ايه 1 2 3 وهكذا. يبقى تاني اول حاجة عايز اقول 21 اذكر 20 الاول هي صمول، بعد كده اقول هنا. عايز اقول 23 يبقى اذكر 20 الاول اللي هي صمول، بعد كده اقول 3 اللي هي ايه ست سمول ست. خلاص. طيب عايزه اقول مثلا 41 اذكر 40 الاول واللي هي ايه اللي هي ما هن ما هن ما هن ما هن ما هن هنا 41 ما هن دو ما هن ست. اوكي. طيب انا عايز اقول مثلا 90 يعني ايه اهن 90 يعني اهن. ماشي. عايز اقول اهن دو 92 اهن دا صوت 95 اهن ست 93 وهكذا. يبقى تاني انا عايزة اعد باللغة الكورية. اعد ازاي؟ انا بقول مثلا 11 لازم اذكر اللي هي 10 الاول يول، بعد كده اقول هنا يعني 21. خلاص. يبقى تاني انا عايز اعد اي حاجة لازم باللغة الكورية سوري، لو عايز اعد الارقام باللغة الكورية لازم اكون حافظة من 1 لحد 9. من 1 لحد 9 لازم دول اكتر الارقام اكون حافظاها من 1 لحد 9، بحيث ان انا لو حطيت 10 وال20 وال30 وال40 احطهم بسهولة جنب الارقام دي. عايزة اقول 31 اذكر 30 الاول، بعد كده اذكر 1. عايزة اقول 51 اذكر 50 الاول، بعد كده 1. خلاص. طب تعالوا بقى نعرف ايه هي الارقام اللي هي من 40 لحد 100.